الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد على حمدنا إياك. حياكم الله أيها الأحبة الكرام في حلقة جديدة وأمسية ماتعة بإذن الله تعالى من برنامج حوار مع مستشار. ضيفنا لهذه الليلة ضيفة مميزة وصاحبة مبادرة. نرحب بالأستاذة فاطمة الحامدي، طالبة قانون في جامعة الإمام محمد بن سعود، ومتطوعة في فريق منتهى، والمسؤولة عن مبادرة كفى فأنا واعي ضد التحرش بالأطفال. والليلة على جدة ليلة ماطرة جميلة جدا، وإن شاء الله تمطرنا الأستاذة فاطمة في المجموعة بالإبداع والتميز، فحياها الله بياها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بالجميع. جدا يشرفني ويسعدني أني أكون متواجدة بينكم اليوم، وبإذن الله أكون ضيفة خفيفة عليكم. فريق منتهى التطوعي تأسس تقريبا في عام 2016 على يد الأستاذ والقائد أحمد العمري الله يعطيه العافية، وكانت بداية وانطلاقة الفريق من مدينة جدة، أما الآن يشمل مدينة الرياض ومكة المكرمة والمدينة المنورة. والحمد لله بلغ عدد المبادرات المقامة ما يقارب أو ما يتجاوز 200 مبادرة تقريبا، وذلك بمختلف أنواعها. يطمح الفريق طبعا في كل ما فيه إسعاد أو مساعدة لأي فئة من فئات المجتمع، يتعاون مباشرة الفريق لإقامة هذه المبادرة فورا، وهذا من أبرز أهداف الفريق. بالإضافة أنه يهتم بالطبقات المنسية في المجتمع وإعادة الأمل لها، وأيضا بالمساهمة في رقي المجتمع وإبراز الصورة الإنسانية الدالة للمجتمع وتدعيم التلاحم بين الأفراد. ويشمل أيضا توعية طلاب وطالبات المدارس سواء بالعمل التطوعي أو بغيرها من الأعمال والبرامج اللي تفيدهم وتفيد مجتمعهم بإذن الله. وتتمثل رؤية الفريق في أن يكون الأمل حيث يكون الإنسان، ورسالته لك شيء في هذا العالم فقم. والحمد لله كانت من أهم إنجازات الفريق حصوله على لقب أفضل فريق تطوعي في الخليج العربي بشهادة من صحيفة أمريكية، وأيضا حصوله على المركز الثاني في مسابقة منظمة هاند باي هاند لأفضل مشروع تطوعي حول العالم، بالإضافة لوسام نادي القضاء الدولي نظير لخدمة الإنسان والدولة، وجائزة عطاء عام 2016، وشهادة الدكتوراه الفخرية من جامعة في مصر. طبعا هنا كلنا مدركين تماما لأهمية الاستقرار النفسي للطفل، وأهمية مرحلة الطفولة والتكوين النفسي بالطفولة، وكيف أن أي موقف سلبي قد يعترضها قد يؤثر على حياة الطفل وحتى مستقبله، وبالتالي على مجتمعه، والطفل أبدا ما له أي ذنب باللي يحصل له. وفي ظل انتشار التحرش بالأطفال وظهور بعض المواقف لوسائل الإعلام أو في مواقع التواصل الاجتماعي، بدأ الانتباه بالموضوع أكثر، بدأ البحث أكثر، بدأ تجميع أو قراءة أكثر عن هذا الموضوع. حتى صادفت بيوم من الأيام شخص تكلم حقيقة عن هذا الموضوع وما يحدث خصوصا في مجتمعات الأطفال البنين. تكلم بواقعية مؤلمة الحقيقة، وبعدها بعد ما أتممت كلامه توجهت مباشرة لإدارة الفريق، ولحسن الحظ أن الفريق دائما يدعم أفكار المتطوعات ويرحب بمبادراتهم. وبعد ما توجهت لهم الحمد لله وافقوا على المبادرة ودعموني، وخصوصا كانت مديرة المجموعة سابقا الأستاذة ميت الله يعطيها العافية، كانت هي الداعم الأول لي
والحمد لله ساعدتني في أني أبدأ بالشروع في هذا العمل. في البداية تم البحث وتجميع كافة المعلومات المناسبة وكافة الصور التوضيحية ومقاطع الفيديو الكرتونية المناسبة لوعي الطفل، وغالبا أساسا من مصادر موجهة للأطفال، كتب توعوية للأطفال أو بعض المواقع اللي فيها نصائح شاملة لهذا الموضوع، وبعض الأنشطة والأفكار. وقمت أيضا بمتابعة بعض الأشخاص اللي قاموا سابقا بهذه التوعية في أماكن أخرى، وأيضا اقتبست منهم معلومات، اقتبست منهم أفكار وأنشطة وفوائد وتوجيهات، وكيف أنهم وصلوا المعلومة للطفل، كيف ساهموا في حسن استقباله حتى الطفل من ناحية الطفل. وكنت أرتب كل هالأفكار وكل هالتجميعات والأهداف مع مدرب مختص، والحمد لله كان جدا متعاون معي وجدا كريم، ووقف معي بكل خطوة استشرته فيها، وساعدني في إتمام هذا العمل على أكمل وجه. وبعدها قمت بتجميع كل هالمعلومات والأعمال في عرض باوربوينت، بحيث يسهل على ناقلة المعلومة للأطفال أو على الأطفال استقبال المعلومة. كان شامل للصور والمقاطع والمعلومات والأنشطة كلها. طبعا الأنشطة مو كلها كانت في العرض، لكنها مكتوبة حتى يتم تذكيرهم فيها، وقيام بعض النشاطات بالواقع على أرض الواقع. وهنا في زي ما هو معروض بهذه الصور، كانت بعض الأنشطة زي الأسئلة اللي البسيطة اللي نتناقشها مع الطالبات، بحيث أنهم في حال الإجابة عن الأسئلة أو مشاركتهم في أي من النشاطات هذه نقدم لهم هدية بسيطة. وأيضا اللعبة اللي توضح أنواع اللمسات أو التفرقة بين أنواع التلامس، وأن اللمسات نوعان، لمسة حسنة ولمسة سيئة. ونذكر لهم سواء على الدمية أو على مسامعهم نردد اللمسة وهم يرفعون اللائحة المناسبة في حال كانت اللمسة سيئة أو في حال كانت اللمسة حسنة، بالإضافة للصور التوضيحية التي تحدد الأماكن الخاصة في الجسد، والتي لا يمكن أي غريب كان لمسها باستثناء الأم، الأب، والطبيب. وبعض الرسومات التي تلون فيها الطالبة باللون الأحمر الأماكن الخاصة بها، والتي لا يمكن لأي أحد لمسها، ولا تسمح فيها الطالبة نفسها هي لأي غريب لمسها. وبالخلف يظهر مثلث الخطر، حيث يوضع مقلوب على الجسد ويحدد المنطقة الخاصة أو منطقة الخطر في جسد الإنسان أيضا التي لا يمكن لأحد لمسها. بالإضافة أيضا إلى أغنية أو أنشودة يكررونها الطالبات، كلماتها كانت محفزة وشاملة للموضوع تقريبا، وبعض العبارات التحفيزية أو التوعوية التي يقرؤونها بصوت عالي، بالإضافة للدمية الموجودة بالصورة ومقاطع الفيديو. وتقريبا هذه هي كانت الأنشطة اللي أكثر شيء استخدمناها وخلينا الأطفال يمارسونها. وهذا كان نوع من المقاطع الكرتونية اللي تم عرضها للأطفال، ويظهر حتى بالفيديو الحمد لله انتباه الأطفال وتجاوبهم في استقبال المعلومة. الحمد لله من ناحية استقبال المدارس بالعكس كان مرضي، ورحبوا باستقبالنا واستقبال الفكرة أو إقامة المبادرة في المدرسة، وأظهروا الحمد لله ترحيبهم وأظهروا موافقتهم، وحتى ساعدونا في تنظيم الطلاب أو الطالبات. وحتى في آخر مبادرة أقمناها في مدرسة ابتدائية للطالبات في الدرعية،
طلبنا من المدرسة استدعاء الأمهات، والحمد لله تم استدعائهم، وحضر ما يقارب 40 إلى 50 أم. وطبعا في مكان ووقت مستقل تماما عن الأطفال. وفي حال ما كان في إمكانية أو ما كان في وقت لاستضافة الأمهات أو أولياء الأمور، كنا نوزع على الأطفال أوراق مطوية فيها كلام موجه لأولياء الأمور، ونوصيهم أن هالورقة ضروري توصل للأم أو للأب. بس ممكن السلبية اللي واجهناها في المدارس هي ضيق الوقت المتاح، أو ضيق الوقت المسموح إقامة المبادرة فيه. ولكن حاولنا قدر الإمكان إيصال المعلومة بأفضل صورة وبأفضل صورة ممكنة. مع ذلك كان الحمد لله تجاوب الطالبات زي ما ذكرت مرضي، وحماسهم في استقبال المعلومة ووعيهم حتى الحمد لله جدا مرضي وجدا مناسب. ولكن اللي أقدر أقول يعني أنه فعلا عائق واجهنا في إقامة المبادرات وما زال يواجهنا، هو من ناحية الفريق أو من ناحيتنا حنا ما لنا لاقين متعاونين شباب بحيث نوصل هذه المبادرة أو هذه التوعية إلى مدارس الأطفال البنين أو الأولاد. فنتمنى أنه نلقى متعاونين شباب يقومون بهذا الدور ويساعدونا في نشر هذا التوعية في أماكن تجمعات الأطفال البنين أو المدارس الأولاد. وخصوصا لما أقمنا المبادرة في أول مدرسة كان مدرسة تمهيدي، واستهدفنا فيه البنات والبنين، وكانت الشكاوي من البنين جدا كثيرة وجدا مستفزة وغير مرضية. فهذا اللي خلانا جديا نتمنى تواجد متعاونين شباب معنا في الفريق ويساعدونا في نقل هذه التوعية. للأسف الشديد نعم، خصوصا زي ما ذكرت من ناحية الأطفال البنين أو الأولاد كانت كثيرة الشكاوي، حتى يقاطعونا بالكلام، اللي يقول ولد عم، اللي يقول صديقي، اللي يقول شخص بالشارع. للأسف هذا اللي نبغاه إحنا، نوصل للأطفال أكثر، للأولاد أكثر، يعني بما أننا حدنا يعني مدارس بنات. نتمنى أن نوصل للأولاد أكثر، لأن جديا كانت الشكاوي كثيرة كثيرة. بس بصفتنا إحنا مو مختصات تماما يعني بالموضوع، إحنا كل اللي قدرنا أو نقدر نوصل لهم أو نقوله هو أن هالشي غلط، وأن هالشي لا تسكت عليه، وأن لازم تصرخ بوجهه وتقول لا بصوت عالي زي واستهدفنا هذه النقطة بشكل توضيحي على شكل فيديو وصور، وكيف أنك لازم تصرخ بوجهها وتهرب على طول وتشكي لأي قريب أو لأي شخص تثق فيه، وبالذات الأب أو الأم. المهم أنك ما تسكت له، لأنه هو جبان دائما، مهما حاول يهددك، مهما حاول أنه يوهمك بالكلام أو يقدم لك أي نوع من أنواع المغريات، فهو جبان. حتى من خلال المصطلحات ما كنا نكرر عليهم كلمة التحرش أو المتحرش أبدا، كنا نستبدلها بالاعتداء أو الإيذاء. ومن ناحية المتحرش نستبدل الكلمة بالمعتدي الجبان، حتى يرسخ في ذهن الطفل أنه فعلا جبان. مين ما كان هذا المتحرش اصرخ بوجهه وتعلم عليه على طول واهرب، لا تخالطه أبد. كان يشمل البرنامج تقريبا 11 إلى 12 نصيحة موجهة للأطفال، ومن ضمنها أيضا عدم الاستجابة للغرباء، وعدم البقاء في الأماكن الخالية أو الأماكن اللي غير ممتلئة بالناس أو مو موجود معك أحد تثق فيه. حاول أنك تتجنبها عشان ما تقع في هذا النوع من المواقف.
وغيرها الكثير طبعا من النصائح الهامة. وأيضا من ضمنها حتى اهتميت أني أضيف الانتباه بالمواقع التواصل الاجتماعي، خصوصا الأطفال صاروا جدا مشاركين في مواقع التواصل الاجتماعي، فحرصنا أنه نبين أنه أبدا ما ينفع تشارك صورك ومعلوماتك الشخصية مع أي شخص غريب، أو أي شخص كان بدون ما يدرون الأب أو الأم أو ما يكونون معاك، لأن فعلا هاي الأشياء تعرضهم للتحرش بكثرة كثير جدا في مواقع التواصل الاجتماعي، هذا النوع من التحرش، ولازم أن أولياء الأمور ينتبهون لهذه الناحية. بالتعاون، بتعاون أعضاء الفريق، بالتعاون المشتركات، الحمد لله جدا متعاونات، والفريق دائما معنا، ودائما بيحاول انه يساعدنا في حال فعلا احتجنا لدعم مادي. ولكن حتى الآن الحمد لله تعاون المشاركات حرفيا كان يغطي وكان يساعد جدا في إتمام وتأمين هذا الجانب من المبادرة. الله يسلمك أستاذ فهد. كل اللي نتمناه هو تكثيف هذا النوع من التوعية، وإقامة إقامة أكثر عدد من هذا النوع من المبادرات، سواء للأطفال أو حتى للكبار، لأهالي الأطفال. آه، وفي حال عدم تمكن أي فرد منا من إقامة مبادرات، ممكن أنه يحاول نشر هذه التوعية للأشخاص اللي حوله، للأطفال اللي حوله، للكبار اللي حوله. الأهم أنه أن كل شخص بالمجتمع يساهم في الحد من هذه الظاهرة بتوفير التوعية للأطفال. وأساسا لما نبدأ ونكلم الأطفال ونبدأ نوعيهم، راح يبدأ الطفل يتكلم، راح يبدأ يرتاح، يبدأ يحس أنه ما له ذنب، أنه الشيء أنه ما كان هو غلطان وأنه كان ضحية، وراح يبدأ يتكلم ويشكي، ويبدأ حتى علاج المشكلة من عمر صغير، ويسهل على الأسرة حتى تفادي هذا الموقف إذا وأنه ما يحصل مستقبلا، ويعالج الأثر ولا يبقى دفين في نفس الطفل، وبالتالي يأثر على نفسيته، على حياته، وهو أبدا ما له أي ذنب باللي يحصل بسبب هذا النوع من المرضى. لأنهم للأسف الشديد جدا منتشرين وفي كل مكان، وحتى أنهم ما هم ماخذين أساسا الموضوع هذا بأي جدية، بالعكس نلقاهم في بينهم بين بعض يتكلمون عن هالموضوع على شكل بطولات، يتكلمون عن مواقفهم ضد الأطفال على شكل بطولات، على شكل مزاح، على أي شيء عدا كونه مدمر لبراءة الطفل أو لنفسية الطفل أو حتى حياته. حتى الآن للأسف ما في تعاون ولا في إقامة أي مبادرات معهم، ولكن إن شاء الله مستقبلا يتم هذا الشيء بالتواصل مع إدارة الفريق، وفي حال كان فيه فرصة بإذن الله ما راح يقصرون معاك بشيء. الله يسعدك يا أستاذ، جدا كلامك واقعي وجدا يبشر بالخير. شكرا كثير على اهتمامك وعلى اهتمام كل شخص قام بمحاولة حتى في أنه يوعي أو أنه يتدرب أو بأي شكل كان. أما الدافع زي ما ذكرت في البداية كان هو انتشار هذا النوع من الظواهر، وفعلا زي ما قلت للأسف مسكوت عنها، جدا مسكوت عنها، وما ما نشوف توعية مكثفة يعني.
والحمد لله كان دعم الفريق يساعد، وأيضا دعم بعض الأشخاص وبعض المواقف اللي خلتني أتخذ الموقف أو الفكرة وأتبناها بشكل جدي وبشكل واقعي في مدارس الأطفال. طبعا يسعدني هالشي كثير، وفعلا نحتاج لأشخاص أمثالك معانا، وبإذن الله راح نكون متعاونين معك في أي حالة مرصودة بإذن الله. الحمد لله كانوا جدا حريصات، جدا متعاونات، خصوصا في مبادرتي وفكرتي، كانوا معي حرفيا في كل خطوة، في كل معلومة ساهموا في أنها توصل لأكبر عدد من الأطفال. ساعدوني في البحث عن المدارس، في نقل المعلومات، في توصيل أو مشاركة بعض الأنشطة مع الأطفال. الحمد لله متعاونين جدا، سواء في التطوع عموما وفي هذه المبادرة خصوصا. لأول مرة أو ثاني مرة بعد حلقة الدكتور فالح العجمي نتجاوز الوقت ب3 إلى 10 دقائق. شكرا أستاذة فاطمة على المبادرة وعلى العرض الجميل وعلى الطرح الرائع وعلى هذه الجهود اللي حقيقة فعلا نحتاجها ويحتاجها المجتمع بكل أطيافه، سواء كانوا الأطفال أو المعلمين في المدارس أو حتى أولياء الأمور في البيوت. ولعلنا نرى إن شاء الله تعالى توسع هذه المبادرة ودعم أكبر بإذن الله تعالى. شكرا أستاذة خديجة على مبادرتك الراقية، وهي ليست بغريبة عليك، لأن تكوني متبنية للحالات الموجودة لمعالجتها، وهذا جزء من اهتمامنا ومن أهدافنا اللي احنا نسعى لها في هذه المجموعة. شكرا للجميع على الالتزام، وشكرا على المداخلات، وشكرا لكل شيء جميل بما فيها أجواء جدة لهذه الليلة. نلتقيكم إن شاء الله تعالى في الأسابيع المقبلة وضيف جديد، وتصبحون على خير. كل الشكر أحمل لك أستاذ فهد، وعلى استضافتك لي وإتاحة الفرصة لي في أني أتكلم عن هذه المبادرة. شكرا من الأعماق، شكرا للمستمعين، شكرا على إطراءاتكم وعلى مداخلاتكم، وأتمنى من الله أن يحمي أطفالكم، أطفال الجميع، من كل سوء وكل مكروه، وفي أمان الله. ليلة سعيدة.